اضرب بسيف الوحي كل معطل، ضرب المجاهد فوق كل بنان، واجعل كتاب الله والسنن التي ثبتت سلاحك ثم صح بجناني. من ذا يبارز فليقدم نفسه، أو من يسابق يبدو في الميدان. واصدع بما قال الرسول ولا تخاف من قلة الأنصار والأعوان، فجنود أتباع الرسول ملائك وجنودهم فعساكر الشيطان. وادرأ بلفظ النص في نحر العدا، وارجمهم بثواقب الشهبان. اضرب بسيف الوحي كل معطل، ضرب المجاهد فوق كل بنان، واجعل كتاب الله والسنن التي ثبتت سلاحك ثم صح بجناني. من ذا يبارز فليقدم نفسه، أو من يسابق يبدو في